ايه اهلا وسهلا مرحبا يا الشيخ، اروح ليا ساميني هنا. خلينا من حكاية السبيقه، خلينا غاب شوية كان نجبد لك انا كاع كلش. هات لي الرقم الهاتف هو الاول، اجبد لي الرقم حبايبي خويا. 0663 0663 71 71 41 41 76 76. الموتور واللباطه وال suspension. خيرات. قال لكم موتور واللباطه وال suspension خيره. هذه راهي هنا في عين وسارة ويلي تجلفه، راه فيها محرك تاع سيالو، قال لكم فيها موتور تاع سيالو. l'assistée يمشي، l'assistée يمشي. افتح لك الحاجة، ال défaut الوحيد تاع السيالو تاع لاروس هو l'assistée. النظرة تاعها زينة مقبولة الشكل، السبيقه فيها هذاك الباب مسبوق، فيها واحد الرتوشات على برا، بصح العظمة قال لكم ال garantie، الضرب l'accident ما فيهاش، الرشاوه ما فيهاش، وراها ايه وتمشي كاع essence ثانية. قال لك تمشي essence وتمشي غاز. قال لكم القرعة 2022، الرشاوه كاع تينا ما تعرفهاش، ما تشمش ريحه الرشاوه ما كانش. كريسه زينة. هاي الباب هذا شهب حايل، اللي يحب يسبق الله يعاونه، اللي يحب يخليه صالوها ثاني زين، رويدات زينين نص عمر. والمعلومات الاخرى يزيد يمولها، عيط المولها يستفسر على المعلومات قاعدين. هذا راه هنا في عين وسارة واللي جلفه، تبيعوا تبدل ولا بيع؟ افتح المال. الطاسوات معاودين ولا d'origine؟ قال لكم الطاسوات فيهم واحد معاود l'arrière والنبيره كاع يتعاودوا، هادو كاع تينا يتعاودوا عاد هذا d'origine وهذا معاود. هذا معاود بصح شنو ما تعرفوش كي تاخذوا هكذاك ما تعرفوش. قرعه جديدة كريسه زينة مقبولة 100% كاع، مش غير 1%. سموكش ما سموكش ما عطاوك. قال لك مازال ما سمونيش، اللي يحب يعيط عليها عيط، مرحبا بكم، رانا في عين وسارة ولاية الجبلة والسلام.